السلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو حبيباتي بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. مهم بنات، اللي شفتوا الفيديو، كل وحده شافت الفيديو تخلي لي هكا تعليق بالصلاة على النبي، وهكا كنكونوا جمعنا اكبر قدر من الصلاة على حبيبنا محمد. حبيباتي ان شاء الله اليوم غنبدا معكم الفيديو ديالنا. المهم بنات، كنت باركه اليوم، راه ما معولاش غادا ندير العشاء، صافي ما تغديناش بكري تقريبا حتى ديك لان البنات كيجي ولدي من المدرسة وهكا وكيغسل وكيرتاح تقريبا حتى شي 5:30 ولا 6 ديال العشية، عاد هو بنات تغدينا تقريبا وعشا، صافي راه ما غنبقاوش نتعشاو. لا البنات، وصلات ديك 8:30 تاع راجلي هكا تشهى، قال لك بغا بوراك يتعشى بيهم. قلت ليه ما غاداش نخسرها في وجهك البنات، لانه حتى هو ما كيخسرش في وجهي حتى شي حاجة. قلت ليه والله حتى غنوض نصايبهم لك. المهم حبيباتي، هو كان طلب مني، بغا قال لك هكا يتشهى غير بوراك باللحمه، وكنديرهم البنات انا زوينين داكشي علاش عزازين عليه، عرفتي كتجي فيهم واحد البنه ديال اللحمة المفرومه واعرة، عزازين عليه هكا نصايبهم ليه. نضت البنات جبت اللحمة ما كانتش عندي صراحة، المهم البنات كانت مثلجه، جبتها من الثلاجة هكا كاينه البنات، حطيتها في المقله. راك شفتوني كنت هكا كنديرها بالشوكة، شفتوني حتى الشوكة دابا باقا كنخلط بها باش كان بنات هكايا كنمعسها باش ما تجينيش البنات مكربه او مجموعة مع بعضياتها. صافي البنات، ودرت شوية البصله. بالنسبة شفتوا البنات، انا راه اللحمة ملي كنديرها ما كنديرش فيها البهارات بزاف، لانه شوفوا البهارات بزاف كتضيع الطعمه ديال اللحم، وخصوصا اللحمة المفرومه لا حطيتوا ليها بهارات بزاف او الكفتة كيف ما كنقولوا، او معجنات هكا يا البنات بالكفته او اللحمة المفرومه، راها كتضيع البنات الطعمه ديالها. كندير غير شوية ديال الفلفل الاسود هو ملك البهارات، وشوية ديال البابريكا. بنات انا كنشوف بزاف ديال البنات كيديروا سميتو هكايا الكفتة، كيبغيو يديروها يحشوها مثلا بالمسمن، كيبغيو يديروها هكايا مسمنه معمره، كيديروا فيها سكينجبير والكمون. بنات راه كتضيع الطعمه ديال اللحمة وكتولي غير الطعمه ديال البهارات. المهم انا هادشي اللي كندير فيها دائما كتبقى ديك الطعمه ديال اللحم زوينة. المهم حبيباتي، نت هكايا كيما شفتوا، درت اللحمة، درت فيها الحشوه، درت البصل ودرت اللحم صافي. وهنا البنات كانت عندي ورقة اليوفكا، كنت جبتها من سميتو من فود بيست، جابوها دابا حاليا على جديد، يوفكا تركيه. ما كانتش ملي يلاه جيت ما خليت فين قلبت على اي محل عربي البنات، قلبت عليها، وخصوصا مع رمضان كنت كان حاجة مع نحتاجها مع رمضان هكايا نديرها انا دائما. البنات كنديرها وكنديرهم في الفرانه ما كنقليوهمش. صافي حبيباتي، قلت دايرة ليه ودايره ليه، هو عزيزين عليه هكا باللحم مع الجبن، وانا البنات عزيزين عليا بالسميتو بالسبانخ. قلت انايا غادا نجبد ليا شوية السبانخ وندير ليه هو هكايا النص مع اللحم وانا النص مع السبانخ. المهم حبيباتي، هنا كيف شفتوا بديت كنلف هادو ديال اللحم. هنا في هاد الكاسه كندير نص كاس ديال تقريبا بنات، نص كاس ديال الزيت، وكندير نص كاس ديال الماء وكنكملو بالزيت. صافي البنات، وكنبدا ندهنها. هذه اللي جبت شوية البنات ديال، لان قديمة ماشي بحال سميتو، ماشي بحال تركيا كتكون جديدة. تركيا انا ملي كنت في تركيا كنجيبها البنات جديدة احسن من هذه. هذه شوية كتحسي الورقة شاده البنات، ملي كديتها كتني فيها، لا ما حاولتيش عليها شوية شوية صافي كتشرك البنات، كتقطع معايا مع ناشفة. كنحاول بما امكن انني نطريها بهاد الزيت والماء، وتقطعوا معايا شي وحدينات، ولكن ماشي مشكلة البنات، كيف ما كان كتبقى اسهل من اللي كنت كندير قبل ما نجيب هاد العجينة اليوفكا. كنت كندير هذيك شكل الطريقة المغربية البنات، اللي كنديرها مسمنه وكنقطعها على 4 وكنلفهم على شكل سيجار، تما صراحة كيجيو زوينين، ولكن فيهم العذاب يعني البنات. بقيت ورقي وبقيت بنات تكرسي فيها، وبقيت يعني شوية بنات صراحة صعيبة وكتشد ليا الوقت، يعني الا بغيت نبدا فيهم خاصني نبدا فيهم بكري باش يلاه نساليهم مع وقت العشاء، مع ديك 7:30 ولا 8. المهم هذه كيف ما كان الحال ماشي تلهي، ولكن المهم بنات راها كتعدي. المهم حبيباتي، شفتوني راني بشوية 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 عليها. باش كنتنيهم. وانا صراحة ما كنتش عوانة اليوم نديرهم، عملي شفتو تشهاهم وقال لي تشهيتهم، يلا قلت لي لعيونك كيف ما كنقول لك على قولت خوتنا السوريين. ما شاء الله بنات المغربيات حاضرات في اي حاجة، يقول لك اللي ما تزوجش مغربية ما دا والو في حياته. مع انه البنات حنا راه كيسمونا المغربيات السحارات، ما عرفتش علاش البنات كيسمونا هاد الكلمة، مع ان سبحان الله العظيم البنات، ما سبحان الله حنا ماشي كل وحده كتزوج من غير بلدها انها كيسموها يعني كتسحر لي ساحرة ليها. البنات بزاف انا كنت كنسمع هاد الكلمة، يعني ملي كنت في تركيا، يعني من غير البنات هاك بلدان، يعني كنسمع ان حنا يقولوا علينا المغربيات سحارات. واحد الوحدة بنات كانت ملي كنت في تركيا، بلا ما نذكر لكم البلد، كتسولني على هاد الشيء، يعني ديال المهم كتسولني واش كنعرف نضرب يعني ندير الكارطه، واش كنقول انا والله ما كنعرف لهاد الشيء، وراه والله ما كنفهم على هاد الشيء الناس، وما كذبتش عليها. تصوروا ولات كتشوفني وكتدور وجهها انها يعني كاني انا كنعرف وما باغاش نقول ليها. المهم البنات كيقول لك واحد المثل: المراة اللحلاحه غلبات المراة السحاره. ما شاء الله حنا راه السحر ديالنا هو نقاوتنا وكتافنا وحداكنا، المغربيات ما شاء الله ما شاء الله عليهم فيما كانوا حاضرات. المهم بنات كملت هذوك ديال اللحمة حيدتهم، وهنا كانت عندي واحد شوية البنات ديال السبانخ، قلت خليني نديرها ليا هكا. البنات انا هاد البرك ديال اللحمة ما عنديش معاهم بزاف، ما هما الناس كيطلعوا زوينين وكناكل منهم، ولكن ما عنديش معاهم بزاف. شوفوا البنات ولدي راه يمشي ويجي حدايا، جاب لي باه اليوم هاد الكره، قال لك باغي كره السلة، كيموت على كره السلة. جاب ليه باه هاد الكره البنات، راه كيلعب بيها ما حطهاش من يدو ملي جابها ليه باه، وهو هازا وادومي شادو، ادومي حتى هو باغي يلعب بيها، وانا الناس خايفة عليه لان شو ادومي يبكي عليها ملي جا هو يبكي عليها باغي يلعب بيها وهي قاصحة. تعرفوا البنات دوك الكرات ديال السلة اللي كيكونوا قاصحين، خايفة هكا يلعب بيها تجي في وجهه ولا تجي في نيفو ولا تجي في بلاصة. الناس هذه لا جاتو في نيفو تنزل ليه الدم لانهم كيكونوا قاصحين. وانا البنات ما بغيتوش ياخذها، ولكن راه دار لينا حاله، راه دابا شي يومين ولا 3 ايام وهو يبكي عليها، حتى جابها ليه باه اليوم داه معاه، اختارها وجابها ليه. المهم عند البنات راه كندير في هذا المونتاج، وراه ما شاء الله الشتا خيط من السما اليوم ضلات عندنا البنات الشتا، ما نقولش لكم عرفتي الشتا البنات خيط من السما، يعني عرفتي طليت دابا واحد الشتا قوية يعني في العز ديال الصيف. حنا دائما هنا البنات في كندا عندنا في الصيف عندنا الشتاء بزاف، حتى ملي كنت في تركيا، ولكن تركيا قليله، حتى تركيا سبحان الله في وسط الصيف تصب الشتاء، واكثر يعني اكثر في هذا الشهر السادس. وحتى هنا البنات في كندا يعني شهر 6 شهر 7 شهر 8 امرنا كنكونوا خارجين، عرفتي كتقولي الجو حار، الا البنات كتشدها شده وحده. وعندهم هنا البنات الشتا ملي كتبدا تصب صافي ما كتبقاش توقف، واحد الشتا عندهم قوية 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 وما كتبقاش توقف. المهم حبيباتي كيف ما شفتوا هنايا راه الفيديو شارح نفسه داكشي، عشان راه كنتحدث معاكم هكايا وغاده معاكم، نسيت راسي وبديت كنتعاود معاكم. الناس هنايا الفيديو راه شارح نفسه كيف ما قلت لكم. درت السبانخ، درت معاهم البصله، هذيك البصله شحرتها وقسمتها على جوج، النص درته مع الكفتة او مع اللحمة المفرومه، والنص خلي درتو مع السبانخ. بالنسبة للسبانخ ما كندير فيها لا بهارات لا حتى شي حاجة، كندير غير البصل مشحر والسبانخ صافي، والعصره ديال الحامض وشوية ديال الملحة صافي. البنات حتى هما لفيتهم صافي، وغادا ندير طاوه وحده غنديرهم حدا بعضياتهم لانهم ماشي ما كيتلاصقوش، ماشي بحال العجين. واخا ديري ليهم هكايا ما يتلاصقوش، واخا تجي وحده على وحده ما كيتلاصقوش. هنايا البنات راني كنسد فيهم بالسميتو بالطحين، خلطت شوية الطحين مع الماء وكنسدهم. كنشوف البنات الناس في ناس كيسدوهم وقيله بالبيض، انا ما كنسدهمش بالبيض، كنسدهم هكايا بالطحين كيجوني احسن وكيتشدوا مزيان. يا البنات راه ماشي تلهي يعني ماشي يعني ما عجباتنيش، ولكن كيف ما قلت لكم يعني تعدي يعني احسن من العذاب ديال هذيك اللي كنت كندير. مهم بنات انا ملي كنت في رمضان حتى كنت باغا نسول في ال groupe اللي كاينه شي بنت مغربية هنا كدير ورقة البسطيله، كنت شحال من مرة باغا نسول، ولكن ما عمرني ما سولت. دائما كنقول باغا نشوف شي بنت اللي كدير الورقة ديال البسطيله ناخذها من عندها، يعني نشريها من عندها. لكن شي وحده هنا كدير الورقة ديال البسطيله وكتبيعها، نشريها من عندها ونبدا ندير بها البنات هكايا. هكايا ورقة سيجار ديال هكا البنات، نبدا ندير بها بحال هاد المعجنات سيجار. المهم حبيباتي هنا غنبقى عليهم وحده وحده ان شاء الله حتى غنكملهم، وعاد غندير ليهم كندهنهم انايا من الفوق هكا باش يرطابوا، خصوصا هادو شوية قاصحة وشاده البنات. غندير ليها هكايا صفر البيض، ولكن اليوم غنزيد عليها شوية الحليب باش يعطيهم واحد الرطوبيه هكا. هو صفر البيض كيخليها تحمر، ولكن غنزيد عليها واحد شوية ديال الحليب البنات باش تعطيها رطوبة صافي. وغادا ندير عليهم البنات هكايا شوية سميتو من الفوق، شوية قولي يا البنات حبه البركة. غندير عليهم البنات شوية حبه البركة وشوية السمسم. انا عز عليا السمسم وحبه البركة، وانا اكثر شي البنات عز عليا حبه البركة اكثر من السمسم. الزوج ديالي عزيز عليه السمسم، كندير ليه هكايا كنقسمهم انا وياه من النص، مثلا الا دايرة 30 وحده ندير ليه هويا مثلا 15 سمسم وانايا 15 حبه البركة، ونخلطهم هكايا باش يلاه البنات كل واحد فينا ياكل داكشي اللي بغا. صافي حبيباتي كيف ما شفتوا هنايا غادا ندهنهم بالسميتو بصفر البيض، ودرت معاه هكايا شوية ديال الحليب باش يجيبهم رطبين. وهنا البنات راني تعطلت لاني ما نضتش بكري، لاني كيف ما قلت لكم ما كنتش عواله انني غادا نديرهم اليوم، غير ملي تشهاهم قلت لي صافي يا زوجي العزيز والله ما نخيب في وجهك، خليني نديرهم لك تاكلهم عاد تنعس. المهم حبيباتي هنا صافي راني وحده وحده غادا نساليهم، وكنحاول البنات انني نزرب لانه ثاني يوم ولدي كتكون عندهم دراسة. ولدي انا فيه واحد الطبع ما كيمشيش ينعس، يعني ماشي ملي كيوصل الوقت ديال النعاس البنات صافي راه كيمشي ينعس. مثلا هما راه واكلين راه معشين ولا دايرين ما غادينش ياكلوا البنات، كيف ما قلت لكم راه حنا تعشينا كلينا لا خاصهم يبقاو معانا، يعني خاصهم يبقاو معانا حتى نطلعوا نعسوا عادي يطلعوا نعسوا. شحال من مرة كنقول ليه ماما طلعت نعس راه بكره غدا ان شاء الله عندك مدرسه، طلعت نعس ماما راه عندك مدرسه. صافي البنات ما يطلعش ينعس، لانه البنات انا باقي ولدي يعني متعود انه ينعس معايا، يعني ينعس حدايا ما ينعسش بوحده. ملي جينا البنات هنايا لكندا وعنده غرفة بوحده وما كيبغيش ينعس فيها، يعني ما خليت ما درت معاه البنات، ما خليت كيف هدرت معاه، ما خليت ما درت ليه، ما كيقدرش ينعس فيها نهائيا. شكون حبيباتي وشكون الامهات اللي عندهم هاد المشكلة البنات في وليداتهم انهم ما كيبغوش ينعسوا ليهم بوحدهم. المهم بنات هنايا صافي راني ساليتها ودخلتها للفران. هي الناس كيف ما كتشوفوا طلعت واعرة البنات، وطلعت محمرة. وصافي درت معاها هنايا لبن، درت معاها اللبن خاتر حتى هو يجي على مزيناتو. وصافي حبيباتي غادا نحطوها هكا ان شاء الله بالصحة والراحة. هنا حبيباتي كيكون سال الفيديو، وكنتمنى الله انه يكون عجبكم الفيديو ديالي وكنكم استفدتوا. وكناني هكا البنات انا ما كنقولش لكم كنعلمكمش اشنو هو ديروا ولا كنعلمكم طيبوا، راني البنات غير كنشارك معاكم الروتين ديالي اشنو هو، يعني اشنو هو كندير فيه واشنو هو هكا. درت شي طبخه البنات راني كنشاركها معاكم هكايا البنات، كنديروا هكايا مع بعضياتنا، كل وحده راه كتشارك الروتينات ديالها وكل وحده كتاخذ افكار من الثانية وهكا غادا. وهنا حبيباتي ملي سالينا نطيبت ليهم كان جاب الزوج ديالي بنهار، كان جاب البنات هاد الكبال، كنسول فيه هنايا البنات راني كنشوف الكبال كنسول فيه، قلت ليه واش نتوما عندكم في الشارع يعني في الزنقة كيتباع عندكم هكايا في الصيف الكبال؟ قلت ليه كيشوف في الشارع، قال لي لا. قلت ليه حنا تبارك الله في الصيف تلقى هكايا يشوف الكبال في الزنقة، حتى في تركيا البنات كانوا كيشوفوا، ولكن ماشي بحال عندنا هكا تلقاي شي واحد بارك كيبيعو كيشوي فيه وحاط حدا هكايا. حتى انا درتها اليوم البنات، نتوما غتشوفوني انا دابا درتها، حتى انا درتها اليوم هذيك الزلافه الكبيرة درت فيها الماء والملح ودرتها اليوم. ولدي كيقول لي ماما علاش درتي هذه، علاش درتيها لي؟ قلت له راه درت فيها الملح على قبل سميتو الكبال. المهم حبيباتي هنايا صافي درت ثلاثة، غناخذ انا وحده وعلاوي وحده وباباه وحده، الدومي ما كيبغيهاش ما عزيزاش عليه. المهم صافي حبيباتي هنا كيكون سالا الفيديو ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد، وبسلامه عليكم حبيباتي، bye bye.